شاعرنا بواخر أفكاره تلاطم في محيطه قبل ذكره يشتهر ويصورونها للمجلة يوم شاف البرق والرعاد له نبرها سليطه قال للهاجوز سل السيف للمعنى وسله أمطرت رحمة من الله وابتسم ثغرة البسيطة ابتسامة خلت الولهان من حقه يتولى يا حبيبي والبنادم يتأثر من محيطه لو أحاسيس المودة في ضميرها مستقلة ما أقدر أحدد سيول الغيم في ظهر الخريطة إنما حبك في قلبي أقدر أحدد محلها الهجر جرحه يدين مواصلك تقدر تخيطه وأنا أشوف اليوم هذا فرصة للوصل يلا.